السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان اليوم نحاولوا نخدموا واحد التمرين هنا في الطوبوغرافي. التمرين ce qui intéresse à la cheminement altimétrique كما كتشوفوا le levé d'un cheminement altimétrique que nous donné et les valeurs présentes dans le tableau suivant. Voilà, on a les points, on apprend les points dans le terrain. Le point R1, A, B, C, D, E et R2. On a les lectures arrière et des lectures avant. Sachant que les altitudes des points R1 et R2 sont HR1 124.968 متر، HR2 125.703 متر et la tolérance de nivellement était égale à 17 mm. Calculer les portées et les dénivelés, déduire les altitudes observées des points A, B, C, D et E, calculer les altitudes compensées des points A, B, C, D et E. Alors باش نخدمو التمرين نحاولو نطراسيو واحد الطابلو بحال هذا. طابلو بحال هذا نهزو هذوك لي بوان اللي عندنا هنا ونحاول نحطوهم هنا كما كتشوفو، نحطوهم ديال لي ليكتور اغيير نحطوهم هنا في الميديون سوب، في الميديون ان لي ليكتور افون كذلك. نجيو هنا نحسبو لا دلتا اش ديال لاغيير و ديال لافون. باش نحسبو ديال لاغيير نهزو ديال لاغيير نهزو في الميديون سوب موان في الميديون انفيريور فوا 100 وغتعطينا 22.3. كذلك ديال لافون غنهزو هادي 101.6 1,653 ناقص 1.403 فوا 100 نحطوها هنا. كذلك هادي نديرو هادي موان هادي فوا 100 نحطوها هنا، نجيو لهادي موان هادي فوا 100 نحطوها هنا. كذلك هادي في الميديون سوب موان في الميديون ان فوا 100 نحطوها هنا. كذلك دوالي نساليو هذا سميتو هاد لاكولون، نساليو هاد لاكولون. غنجيو لهنا باش نحسبو دلتا اش مويان، غنديرو لاغيير بلوس لافون نحطوه هنا، يعني 22.3 زائد 25 كيدير 47.3. كذلك هذا هو اللي بالنسبة لهادو بنفس الطريقة. نجيو دابا لدلتا اش. دلتا اش نديرو فيه تنهزو في الميديون ديال لاغيير موان ديال لافون، يعني 2.591 ناقص 1.558 غتعطينا 1.063. بالنسبة كذلك بالنسبة للبوان غنهزو في الميديون ديال هادي موان ديال هادي غتعطينا 1.767. كذلك بالنسبة ديال هادي 1.678 ناقص 1.639 غتعطينا هادي. كذلك ديال هادي 1.604 ناقص 3.004 غتعطيني موان سور 4. إلا عطاتنا النتيجة فيها الموان غنحطوها في لي موان، عطاتنا البلوس نحطوها في لي بلوس. كذلك تنكملو هادشي راه باين. زد لو زد ابروشي باش نكالكيلو لو زد ابروشي
تنجيو التمرين عندنا لو اش ايا تنحطوها هنا، هي الأولى في لو زيد ابروشي، وتنزيدو عليها هادي، تنزيدو عليها هادي ونحطوها هنا، وتنهزو هادي نزيدو على هادي ونحطوها هنا، هادي نزيدو على هادي ونحطوها هنا، هادي نقصو من هادي بلوس ناقص هادي بالموان تعطينا هادي، كذلك هادي زايد هادي تعطينا هادي ناقص هادي تعطينا سميتو. تنجيو لهنا تنديرو كما نسيت ما قلتلكم، هنا غنديرو لاصوم ديال هادو نحطوها هنا، وهنا لاصوم ديال لي موان نحطوها هنا، لاصوم ديال لي بلوس نحطوها هنا، وندير لاصوم ديال دلتا اش نحطوها. في الاخر خصنا نكاليو اف اش. اف اش هو هذا موان هذا موان هذا، يعني زد ابروشي موان زد ديفينيتيف. الزد ديفينيتيف راه تيتعطى حتى هو، راه هو تنحطوه هنا حتى هو، تنديرو تنبقاو سميتو. دابا غنمشيو نحسبو، نحسبو لو اف اش لو تي اش، العلاقة ديالو هي هادي، لو تي اش العلاقة ديالو هي تي اش إيكالا 4,6 راسين دو ان. avec n c'est le nombre de dénivelés، نحسبوها فاصلة 6 nombre de dénivelés تنحسبوها بها هنا، يعني ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6، يعني nombre de dénivelés إيكالا 6. دابا نمشيو نحسبو هادي، يعني 4,6 racine de 6 est égal à 11,26، تقال 11,26، 11,26 اف اش انفيريور تقال à تي اش، تي اش عندنا فيها 3. يعني الشيمينمون اي توليرابل. اش غنديرو هنا دابا؟ غنمشيو نحسبو، بويسك ما عندناش لو تيب دو cheminement n'est pas donné، ما عندناش، يعني خدمنا بهادي. كون عندنا لو تيب دو cheminement غنخدمو لو تيب دو cheminement، سوا غيكون اوردينير بريسيزيون ولا هوت بريسيزيون، غنكالكيلو النومبر دينيفلي. ان هي النومبر دينيفلي اللي حسبناه، اللي وريتكم كيفاش نحسبوه سوغ ال هو لا سوم دو دلتا اش موان. الا كانت هاد ان صغر من 16 يعني اوردينير، يعني نحسبوها بهاد العلاقة. الا كان بريسيزيون نحسبوه بالعلاقة، الا كان هوت بريسيزيون نحسبوه بالعلاقة، الا كان كذلك كبر من 16 وكان اوردينير نحسبوه بالعلاقة، وكان بريسيزيون وكبر من 16 نحسبوه بهاد العلاقة، هوت بريسيزيون كان كبر من 16 نحسبوه بهاد العلاقة. في هاد الحالة مغاديش نخدمو بأي من هاد العلاقة، حيت عندنا تيب دو cheminement n'est pas donné. غنرجعو دابا للتمرين ديالنا، غنحسبو لابونت هي دلتا اش توتال سوغ ال. دلتا اش توتال هي هادي، السوم دو دلتا اش توتال هي هادي تيكالا 0,744. نحطو هنا 0,744 مقسومة على ال.
ال هي هذه، وتعطينا 3.55، يعني P inférieur à 5%. Le terrain en moyen plat. Impact de delta H à l'erreur. يعني C2 هي لما نحسبو C2 هذه، يعني هي لما اف اش لاكيميلي ديال دلتا اش. في الأول اش غنديرو؟ غنهزو لاكيميلي ديال دلتا اش، غنهزو موان اف اش هي سي دو est égal à moins f fois cumul de t de h sur n. يعني في هاد الأولى غنهزو هادي من اف اش 9.10 ناقص 3 من هنا هو accumule de delta h، يعني 47.3 sur n 209.5. غتعطينا هادي. الثانية سي دو غنديرو نفس الشيء، 9.10 ناقص 3 هو 47.3 زائد 9.4. 9.4 فين جبنا 9.4؟ هي هادي زائد هذا لي كوميلي، هادي غنزيدو على هادي على 209.5 غتعطينا هادي الثانية. وهكذلك الثالثة غادي نديروها كذلك. هذا 47 موان اف اش، خلاص هادي كتكون ديما فوا 47 زائد هادي سيغ هادي صافي غتعطينا هادي. بالنسبة للثالثة زد ديال دي، زد سي دو ديال دي نديرو هادي كذلك، نديرو هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي نقسمو على هادي صافي. هكذا هذا هو اللي تنكملو هاد الكولون باش نحسبو لو زد ديفينيتيف. باش يتحسب لو زد ديفينيتيف باش تنديرو تنهزو هادي لو زد ابروشي باش نحيدو هداك المجال الخضراء، نحيدو هادي موان لو زد هادي موان هادي غتعطينا هادي موان هادي تعطينا هادي باش نحيدو هداك المجال الخضراء. هادي موان هادي تعطينا هادي موان هادي تعطينا هادي موان هادي تعطينا هادي. المهم باش تعرفو راسكم راكم معرفتوش التمرين، خصنا تعطينا هادي اللي لقيناها هنا لا اف اش تعطينا هنا موان، تعطينا خصها تعطي لينا بالموان 19.3. المهم الدراري نتمنى لكم انكم تفهموا هذا التمرين. المهم نعاونكم